الشعر علاء المصري. لا لا عايز سقفه جامده عشان فرد لوعك على المراكب للوداع والعمر عدى، وانا كنت فاكر نفسي بستاني وان انت ورده. بعد ما كنا لبعضنا والدنيا شاده، همشي في جنازه حبنا عشان انت شرده. كل لما اقول قربنا وبقينا خطوه، وادعي ونادي ربنا يجمع ما بيننا لاقيك ربك. اصحى من الاحلام على فصل الخريف، موسم سقوط الاقنعه والشجره الفضل. همشي في جنازه حبنا وعزايا عند ربنا. السلام عليكم. استاذي وحبيبي وصاحبي، وهو اللي معلمني. وخلصت ونزلت قلت له كنت كويس؟ قال لي انت لو ما كنتش كويس كان الناس دول كلهم هيلعبوا سلسبيله. كنت ماشي مع احمد المغربي تاني في يوم كده، وبيتكلم على العروسه رايح يتقدم لها، وبيتكلم بقى في مواصفات العروسه. فبقول له يعني بتحط احمر خفيف، زبده كاكاو، كحل في عينيها. قال لي الله جميله قوي، قولها كده تاني. قلت له احمر خفيف زبده كاكاو كحل في عينيها. قال لي اكتبها يا علاء جميل. قلت له ماشي. ومشيت بقى وبنكمل الموضوع. وقام قايل لي بيت ايه؟ كمل لي دي. قلت له اصلا كملها ولا هدي دي؟ قال لي لا لا خلاص كملها. كتبت ايه بقى؟ احمر خفيف زبده كاكاو كحل في عينيها، ولا كل زي يهمني انا همي كان لمسه ايديها. ضحكة حلوة ظهرة بيها برواز لصورة هي فيها. أنا كنت ممكن أرتشي وصيع وعربة مخدشي مع واحدة لبسها شفتشي، لكني يوم ما شفتها في عيوني هي المنتهى. لا عارف أبعد عنها ولا قادر أقرب منها. قلت لها عندي ألف آه. غرقان انا في بحر الحياه، لقيتها ليا فوق نجاه، شفايفها هي المركبه، كل كلماتها مرتبه، مواضيعها ما فيهاش كذلك. قلت لها عندي الف اه، قالت لي لا والف لا، تلاقي عندي بس هنا كل السعاده والهنا. احمر خفيف زبده كاكاو قهوه. القصيدة لما يكون إنسان، لا شوفوا القصيدة كيف تولد، شوفوا القصيدة كيف تولد ولادة طبيعية إنسان، لا تكلف فيها ولا حبلقة ولا ما ولا الكلام. شكرا جزيلا.